بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ما شاء الله ما شاء الله. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الملك القدوس السلام سبحان
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. لا إله إلا الله. ما شاء الله. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. नारे तकबीर, नारे तकबीर। अज़मत कुरान, अज़मत कुरान, शान कुरान। नारे तकबीर। جميل جدا ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. إن إلى ربك الرجعى. ما شاء الله ما شاء الله. أرأيت الذي ينهى
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى. ما شاء الله ما شاء الله جزاك سبحان الله. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ناصية كاذبة خاطئة سبحان الله. فليدع ناديه الله سندع الزبانية الله ما شاء الله. كلا لا تطعه واسجد واقترب. ما شاء الله. لا إله إلا الله ما شاء الله ما شاء الله. والله أكبر الله ولله الحمد. سبحان الله. لا إله إلا الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. والله أكبر سبحان الله. ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر ما شاء الله. الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله. الله नारे तकबीर नारे तकबीर अज़मत कुरान शान कुरान नारे तकबीर. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء
شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله ما شاء الله ما شاء الله الله إياك نعبد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم جزاكم الله جزاك الله الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله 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 والسماء رفعها
بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن ما شاء الله علم القرآن سبحان الله سبحان الله خلق الإنسان ما شاء الله ما شاء الله علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله الله ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الله ألا تطغوا في الميزان سبحان الله سبحان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ما شاء الله الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله والحب ذو العصف والريحان ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله صدق